عليكم. اليوم رانا رايحين نبداو نراجعوا مادة العلوم الاسلامية للسنة. على بالكم ما تقدروش تصوروا à quel point كنت حشمانه في الفيديو هذا الاولاني. جاية في حجره النص واقيلا اسمها بابا. هنا رانا لحقنا لل port، هامليك الناس راهم يصيدوا هنا. اللي درتهم معكم في الفيديو من قبل، و bien sûr jus ال yaourt. Alors دوكا رايحين نفطروا، après نعاود نرجع لكم. وما نحكي لكمش على المرات الاولانيين اللي كنت ندير فيهم هكا des recettes. على بالكم catastrophe، الكوزينة نخربها كامل، الحالة تخرب، genre من نجي نكمل هذيك la recette تقدروا تقولوا تشد لي après-midi كامل. هنا بهذا الشكل كما قلت لكم تزيروا عليه مليح بيديكم، تضغطوا عليها يعني بيديكم مليح. الذوق تاعو خاطرش الذوق تاعو رائع. ان شاء الله تجربوا الوصفة هذه. Alors نشكركم كامل على التعليقات ديالكم، كنتوا تشجعوني باش نزيد نمدلكم اكثر واكثر، حتى اللي كانوا ينتقدوني bon نقد بناء نتقبلوا يعني avec plaisir كي تخلوا لي تعليق وين تنصحوني ولا تقولوا لي par exemple ما عرفتيش كيفاش ديري الفيديو ولا الطريقة هذه ما ساعدتناش، ما كان حتى مشكل. Bon من غير اللي كانوا يقولوا كلام ماشي مليح، هادوك ما حنباليش واش نقول لكم. السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله، ومرحبا بكم في قناتنا المتنوعة. صدقوني jamais ما درت في بالي ورايح يلحق النهار هذا وين ندير الفيديو هذايا بمناسبة انه العائلة تاعنا وصلت ل100,000 مشترك. تجاني نقول فيها ما رانيش كامل مأمنة. الحمد لله يا ربي العزيز، بفضل ربي سبحانه وتعالى، بفضلكم نتوما، بفضل العائلة تاعي، surtout كي ماما كي بابا، وبالاخص الام تاعي اللي دايما وقفت معايا وتعاوني وتفيلمي معايا وشغل elle m'encourage باش نروح نفيلمي لكم les vidéos، وتعاونتني بزاف. يعني الحمد لله يا ربي العزيز، الحمد لله. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا في الفيديو اللي من قبل، وان شاء الله هاكا رايحين تزيدوا تستفادوا في الفيديو اللي راهم جايين، وان شاء الله راني رايحة نزيد نمدلكم اكثر واكثر. المهم نشكركم بزاف بزاف، يعني من اعماق قلبي يعطيكم الصحة كي كنتوا دايما معايا، وقفتوا معايا، كنتوا تمدوا لي نصائح في التعليقات كنت ناخذهم دايما بعين الاعتبار. والحمد لله يا ربي اللي لحق هذا النهار هدايا، وان شاء الله مزيد من النجاحات باذن الله.